Hare
Hey,
غادر الشيخ فارسي حربة الغرب فاني خفت من ذكره بدلاه الشيخ تجاني سيد الخلق
أوصيان الإمام من إمامي تنمر الأنبياء شفت جانب قتل البدر نجل شيخ سيدا في جهاد الإطراق في رداء شفت جانب عاص الندب كبيرها سنينا بعد صيدي أمام الأسطوار شفت جاني قتل البدر نجل شيخ سيدا في جهاد الإطراق سيدا شفت جاني هذا النبل الكبير حاسنينا بعد الأمير كما حكى شهداء شفت جاني نقل سيدي من الحبيب جميعا غير بن وجه العظماء شفت جاني هاتف سلكي قد ندمت داري فيك مرحا ما حكى الشعراء شفت جاني راجيا من قلب القبول وفكرنا من جرومي فليلتي ليلى شفت جاني محكمونتي زمن سبك حتى الجلال من وصيها الصنهاء شفت جاني حب شيخي تجاني حرق قلبي في أمري دوما بصيحه شفت جاني حب شيخي تجاني حرق قلبي في أمري دوما بصيحه شفت جاني حب شيخي ساهجني ذكرها قبل الهواء تعزل الإبن فيهم شفحاء إنني مغرق ببحر حديدي غرقت قلبي البراء وسماؤه قتل النفس عصف أمل الصيد ورجائي بعد الفناء بقاء شفت جاني نيل إرفاني ذاتكم وصفاتي ورجائي وقبل الأسماء شفت جاني ثم صدر في نقل من الهادي حبذا منظر يقول سقاء شفت جاني لا إله إلا الله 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 وأخبر إلا الله لا إله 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 إلا الله
Allah
كل مطلوب القوس برامك لا إله إلا الله لا إله إلا الله قلوب القلب ما يكن سبيل الله برهما قلوب القلب ما يكن سبيل الله برهما لعلت العلم من كل مطلوب القوس برامك تحرك لي حب التجار المزعين ألم تعلمي أن الغناء محيد رذيذ حوان في القلب غني ورجعي أقلب بلا يبقى إذا رمى كتمه يهدده ودنا بداخل الأدرع وكل عليل يرتدي القرآن غيره فلا يستجيب لآل المشيعين ولا سيما حب إذا رأى قرآه تكون طريدا في مواقف مجمعين وذلك ومر قد أمد سيدي وذهب الأسرار
موضعي ممد رجال الله من قبل كونه وساقهم من كل شرب منقع قدر النبار نحن إمامنا فسر رسول الله كفي ومدعي وجدتي قريبا فايدة القدم حي بتفريق أعيار فتأذى بموضعي فإن الأواني قد ملئم لغيرها عليها فقدها تلتكون أنفعي وإني أرى من فيده اليوم فائد ولم يلفظ قلبي نظيف موسع عليكم بعنو القلب واسعوا لذكره فرادا ومسمع واسمعوا كل مسمع عليكم بالاستغفار صلوا وحللوا وذلك سر الخاتم غير ممنعين ولا تبتغوا من ذكرها غير عاجل ولا أجل وسعوا لمالك منفعين ومما بدا شيء سواه فعله إذا ما جفجافنا يكون قليلا عليكم بورد القرن واسعوا لذكره فرادا ومسمع واسمعوا كل مسمع عليكم بالارتفاع صلوا وحللوا فذلك سر الخاتم غير ممنعين ولا تبتغوا من ذكرها نيل عاجل ولا آجل وسعوا لمالك منفعين ومما بدا شيء سوى بعضه فلا خير إلا الحق في أي مرجع وسيروا طريق القلب بالقلب وحده فلا كد فيها طريق للأربعين ولا تبغى غير الله فلغيره فلا فيقع قلبك جميعين وإن لم تجد إلا الإله محركا ولا ساكنا تلقى الجمال بأجمعين صلاة على المختار من آل هاشم وآل وأصحاب وسيدي مزعين لا إله الله يا رسول الله حبيبي تاح المختار حبيبي تاح المختار لا إله إلا الله لا إله Allah
محمد مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا ومن يحبني ومن يراني مولانا ومن يحبني ومن يراني مولانا لجنة الخلد بلا مختار مولانا لا إله إلا الله محمد مولانا بنت رسول الله تاء المقدس عن الدين والأداب أصلا مخصصا يمنت رسول الله طه المقدس عن الندي والأداب أصلا مؤسسا رسول وأصل الناس ماء وجلل ولكن في ذاك زمان مؤنسا تدور في الأدوار في كل هيكل وحتى بدا للناس قرما مقدسا وجاء بأمر الله يدعو مبشرا نظيرا شكورا ذاكرا ومقدسا هدى الله أقواما قفوه أجلة ودلل قوما قلوه وتمسا ألا فاذكر الصديق الثاني حبيبنا فقد أنفق الأوال عما رأى أنفسا
وهرولي إلى ذكري سراج ملالنا وذا عمر الفاروق من لم يوسوس وصلص بذي نورين عثمان مادحا وقد بدد الأوان في الله منتصا وحبي وغير الباب علومه علي أبي سبطين ليس مقلصا بجاه رسول الله وصحبه جملة فنفس كروبي نفس الكرب ناقصا بجاه رسول الله وصحبه جملة فنفس كروبي نفس الكرب ناقصا بجاه رسول الله وصحب جملة فنفس كروبي نفس الكرب ناقصا بجاه رسول الله وصحبه جملة فنفس كروبي نفس الكرب ناقصا بجاه رسول الله وصحبه جملة فنفس كروبي نفس الكرب ناقصا صلاة وتسليم عليه بقدره مع الآل والأصحاب ممن تقصت بحمد الله طه قليلا ولم أتقص غيره رسوله سبيلا ولم أرجو مخلوقا سواه فعله إذا ما جفا جاف يكون قليلا رسول إلهنا لمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى رسول إلهنا لمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى رسول إلهنا لمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى رسول إلهنا لمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى رسول إلهنا لمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى رسول إلهنا لمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى قديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الله تعالى قديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير رسول سمالا قديم سواء بالبال وهو مؤمن إياما كريما وهو جيد أطالا فزاغر عني غير أحمد إنني أرجي من الحادي عبادك منالا كريم الصجايا واسع الجود ما قرى لطيف الكريم قد أجاد مقالا وهبه على مقدار كفك مصطفى البرايا عطاء لا يخاف زوالا وفي كل خير قد قبلت بنعمة وإني كشاب قد أروم نوالا عليك صلاة الله ثم سلامه وتسلم أصحاب نبي وآلا
رسولا إلهنا يمين تعالى قديمك نادى يا رسول تعالى الله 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 يا الله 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 يا الله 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 يا الله by Allah, Allah.